السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد. في الفيديو ده يا جدعان هنتعلم أفضل طريقة لإظهار شاشة التليفون على الكمبيوتر، وكمان تتحكم في التليفون من الكمبيوتر. يعني أنت بس مش هتظهر الشاشة بتاعتك على اللابتوب بتاعك أو الكمبيوتر، لا أنت تتحكم فيها. الميزة في الطريقة دي إنك مش هتحس إنك بتتحكم في التليفون أو من الكمبيوتر، مش هتحس بأي فرق. برنامج سريع جدا وخفيف جدا، يعني أنت حتى لو جهاز الكمبيوتر بتاعك ميت حرفيا أو ضعيف جدا، الطريقة دي هتشتغل معاك بسرعة جدا وكفاءة. يعني أنت بص، ادعيلي ادعيلي. طيب، الموضوع ده هيتم في 3 خطوات. اول خطوه بتبقى من خلال الموبايل ذات نفسه، وبما ان الموبايل ظاهر معانا دلوقتي في التسجيل فانا هقول لك الخطوه اللي بتتم في الموبايل دلوقتي على طول. اول خطوه هتخش على الاعدادات من الموبايل بتاعك، هتخش على الاعدادات وهتيجي على هاتفي. تمام، خد بالك دلوقتي انا بتحكم في التليفون من الكمبيوتر. تمام، هتخش على هاتفي، يبقى هتخش على الاعدادات وبعدين هتخش على هاتفي، وبعدين هتروح على رقم الاصدار. هتضغط على رقم الاصدار ده 5 أو 7 مرات لحد ما يقول لك لقد اصبحت مطور برامج. انا هنا بيقول لي لا حاجه لذلك، فانت مطور برامج فعلا لان انا كنت عاملها قبل كده. تمام، هتخش على الاعدادات هاتفي، هتخش على رقم الاصدار ده، تضغط عليه 7 مرات، بعدين هترجع لورا، هتنزل لتحت خالص، هتروح عند النظام، وبعد ما تروح عند النظام هتلاقي خيارات مطور البرامج دي ظهرت معاك. لو ما ضغطتش على رقم الاصدار 5 7 مرات، خيارات مطور البرامج دي مش هتظهر معاك. لازم تضغط على رقم الاصدار 7 مرات او 5 مرات، وبعدين يقول لك اصبحت مطور برامج عشان خيارات مطور البرامج دي تظهر معاك. تمام، هتخش على خيارات مطور البرامج، هتنزل لتحت كده، هتدور على حاجه اسمها تصحيح اخطاء يو اس بي. تصحيح اخطاء يو اس بي لو لقيت عندك مش متفعله لازم تفعلها. تمام، دي عشان الطريقه تشتغل معانا. دي اول خطوه. تمام، هتخش على الاعدادات، هتفي وبعدين هتفي، وبعدين تضغط على رقم الاصدار 5 7 مرات لحد ما يقول لك لقد اصبحت مطور برامج، بعدين تخش على النظام، بعدين هتنزل تحت على خيارات مطور البرامج، وبعدين هتخش تختار تصحيح اخطاء يو اس بي وتفعلها. دي اول خطوه، وكده خلصنا من اول خطوه. تاني خطوه هتوصل التليفون بتاعك بالكمبيوتر او باللابتوب بتاعك، وانت بتوصل الوصله لازم تختار نقل الملف. يعني انت اول ما بتوصل الوصله بيظهر معاك قائمه زي اللي ظاهره في التليفون دلوقتي، اسمها ايه؟ نقل الملف، ربط يو اس بي بدون نقل بيانات. لازم تختار نقل الملف. تمام، بعد ما تختار نقل الملف يبقى احنا كده عملنا اول خطوتين. كده احنا خلصنا من التليفون خالص، احنا وصلنا التليفون بالجهاز بالكمبيوتر، وعملنا تصحيح اخطاء يو اس بي. الخطوة التانية حضرتك هنقفل بقى دي خالص، هنقفلها. الخطوة الأخيرة هتخش على المتصفح بتاعك وهتكتب فيه شريط البحث SCR CBY، وبعدين هتتك انتر. احنا هنحمل البرنامج ده حجمه 6 ميجا، يعني حتى مش هتحس بيه وهو بيحمل. انت فاهمني؟ ما بالك بقى وانت بتشغله، مش هتحس باي ضغط على الجهاز بتاعك. تمام، هتيجي هنا هتنزل البرنامج. اول ما هتضغط تنزيل هينزل معاك على طول، بس انا كنت محمله قبل كده فهلغي التحميل. تمام، دلوقتي انا في حاجه عاوز ايه اقول لك عليها، عشان ممكن دي تعطلك او ممكن تقع فيها انت، يعني البرنامج ما يشتغلش معاك. الويندوز بتاعي شغال بنظام 64 بت، فانا نزلت النسخه دي اللي هي 64 بت. لو الويندوز بتاعك شغال ب 32 بت فانت هتحتاج تنزل نسخه 32 بت. طب انت هتعرف منين اذا كان الويندوز بتاعك شغال ب 32 بت ولا 64 بت؟ هتيجي عند زيز بي سي او ماي كمبيوتر وتتك كليك يمين، بعدين بروبرتيز، بعدين هتيجي على السيستم تايب دي تشوف هي عندك ايه. لو عندك 32 بت فانت هتنزل برنامج 32 بت، لو عندك 64 بت فانت هتنزل برنامج 64 بت. طيب لو لقيت عندك 32 بت هتنزل البرنامج 32 بت ازاي؟ هتيجي عند المتصفح بتاعك وهتكتب SCR CBY 32 بت زي ما حضرتك شايف كده. تمام، هتيجي مثلا تختار مثلا النتيجه مثلا ديت. تمام، انا هنا نزلت النسخه ال 64 لو تاخد بالك، ال 64 بت عشان متوافقه مع الويندوز بتاعي. هنا هنختار مثلا النتيجه دي مثلا، هتلاقي بعد ما تكتب في البحث SCR CBY 32 هتلاقي في الموقع ده جايب لك نسختين، نسخه 64 بت ونسخه 32 بت.
سواء ال 32 بت او ال 64 بت ما تفرقش في حاجه، وهما الاثنين حجمهم 6 ميجا او 7 ميجا. بعد ما هتنزل معاك البرنامج هتفتح البرنامج كده تمام، هتلاقي البرنامج ظاهر معاك مضغوط بالشكل ده. هتتكه كليك يمين وهتتكه استخراج الملفات، هتفك الضغط على الملف يعني تمام. هيظهر لك الفولدر ده، هتدخل على الفولدر. في هنا خطوتين ودول اخر حاجه هنعملها. هتيجي عند الايه دي بي دي وهنتكه كليك يمين على الايه دي بي، وبعدين هتتكه ران از ادمنستريتور تمام، وبعدين تتكه موافق او تفعيل زي ما هيظهر عندك تمام، وبعدين على الاس سي ار سي بي واي اللي تحت دي وهتتكه كليك يمين وران از ادمنستريتور. ومبروك عليك، البتاع هيشتغل معاك بكل كفاءه زي ما حضرتك شايف كده. وبص يعني انت مش هتلاقي اخف من كده، يعني انت لو لفيت اليوتيوب والمواقع هتلاقي ايه، برامج كبيره وحجمها كبير وبطيئه وبتاخد من الموارد ومحتاجه كمبيوترات متوسطه وعاليه عشان تشتغل. ده لو الكمبيوتر بتاعك او اللاب بتاعك ميت هتشتغل معاك. شايف السرعه؟ بس اهم حاجه تعمل الخطوتين اللي هي بتاعت تصحيح اخطاء اس بي، وبعدين توصل الوصله بتاعتك وتعمل نقل الملف. وبعد ما تعمل نقل الملف تنزل البرنامج وتفك الضغط عليه وتتك كليك يمين على اي دي بي ران از ادمنستريتور، وبعدين اسكار بي اس سي ار سي بي واي ران از ادمنستريتور برضه، والبرنامج هيشتغل معاك وكده. مبروك عليك يا معلم. ولو وصلت معاه لحد هنا ما تنساش تدعمني باللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.